اسمي ساهر بن عبد الله، عمري 27 سنه، نخدم plomberie و technicien froid commercial. عسلامة، اسمي صابرين سعد الله من ولاية قبلي، عمري 19 عام، نقرأ في المركز القطاع التكوين البناء والتنقيب بجابس، تدريب جزئي. تركيب التكسية هي تركيب ال parterre وال faïence وزليز ورخام. اسمي معز من ولاية سيدي بوزيد، 31 سنة، مختص في تركيب ال parterre وال faïence. اسمي مروان زغام، عمري 41 عام، معرس، بو زوز صغار، عندي اتولي نتاع نجار. عسلامة، اسمي لطيفة، عمري 26 سنة، عملت تكوين مهني، قريت formation في المهن اليدوية واخترت spécialité revêtement souple، معناتها tout ce qui est papier peint، moquette. عسلامة، اسمي أمير مسلم، عمري 35 سنة، المهنة متاعي مقاول بناء. بدا الغرام من أنا صغير، اخترت اللي أنا نمشي ل domaine التكوين المهني، مشيت درست ال maçonnerie.